يا الله. خديج. تفضل. الله يساعدك. اهلا وسهلا. شلونك جاسم؟ بارك الله. شو عافيتك؟ حبيبي. شلونكم؟ يا الله يا الله الله، شلونك؟ ليش بعد اخوك عندي شغل. تفضل قول. الساعة مو كلفتنا على البيت، شفتوا مثلي بالفيسبوك. شوف قناة تعليق. يا اخي الفيسبوك مال شو اسمه، انت مو كلفتني قلت على المرة نجيبها لك؟ اقول لك يا مرحبا. بابا، ها المرة اللي بابا شو ما علقت لي؟ شو اللي صار؟ ما يصير يا اخي، ما يصير تفهموني يا اخي، ما احكي لك انا يا اخي، انت ما حكيك. الو. شو اللي بابا دازك اعجاب، دازك تعليق. صلوات عليهم ورحمة الله. عليك دازك. برقم امك تجيبك عمي، انت بربيتك. هذا. ايه؟ جامعة قم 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 قم. شنو انتم جاكم اردكم وانتم تسوون؟ هذا شاحنك شاحنك. يا شاحن يا نعال. يا ابوي ابوي عليك. بس تعليق تعليق. لابد انت ما انا ما احكي الله. سيلفي سيلفي. عم انا الله اكبر، تعبوني. هي عائلة صديق كذبته يعني، فروخك واحد مخلي رجله هيك، واحد يكني. انا احكي وياك اريد المرة الك وانت خابصني، ما يصير. بس هذا هبي مش خوش وعيد العلاوي صديق كذب. عوف حمدناك، عوف حمدناك. الله اكبر، شنو انت؟ شنو انت مقروده؟ ردوا ردوا قواوده. ما يا اخي ماشيين على رايته، انت خلاص، انت شنو قاعد في البيت؟ يا عمي ولا انا على الكلب، انت مو كلفتني من الساعة قبل 3 ساعات يا اخي، انا عندي شغل وسيارتي جايك وعلى حسابي وانا خير ولابس عقالي، شنو؟ عم خير وعصب، قوم روح لهلا. عمو رددها ماما. ها؟ ماما عمي مو شرط ماما يعني، لا شرط ماما ولا كل قاعد الله. عمي عمي انا على بك يا ابو عمو. لا تضرب لا تضرب لا تضرب لا تضرب لا تضرب بابا، لا تضرب. لك انت غاسي غاسي غاسي. يا غاسي مني.